Hello les amis, désolée, et aussi maquillée un dimanche parce que je suis en tournage. Anyway, d'abord la vente, ندير un petit saut parce que c'est le dernier jour de la vente. Pour vous raconter l'histoire avec Shnotralia, l'équipe de Adidas, mais pas la marque elle-même. Mais je fais de la story parce que j'ai trouvé que c'était شوما داكشي اللي داروا لي. المهم غنعاود لكم l'histoire من الاول. J'ai découvert que Adidas Morocco-Mall ou la Adidas Casa et partout dans le Maroc qui jibo les Yeezy. Je me suis dit que c'était un bon plan à partager avec vous, comme j'ai l'habitude de partager avec vous plein de trucs, sachant que je suis ni rémunérée ni échange de marchandises. Les Yeezy ديالي تنخلصهم غير هو كنقول que c'est un bon plan parce que الناس عزيز عليهم لي يزي وما كيلقاوهمش اولا كيلقاوهم كيتباعوا دوبل تريبل دو بري عند les revendeurs et les personal shoppers, sachant que les Yeezy 350 كيديروا في المغازان 2600 كنلقاوهم كيتباعوا ب 4000 et 4500 dirhams. Anyway, j'ai commencé à partager avec vous. l'équipe ديال اديداس كتطلبني كتعيط لي عافاك اسماء غدا غادي يجي وديري لنا عندك في لا ستوري اي تو يا با دو بروبليم. مي هما شنو كانوا كيديروا؟ ils profitaient de moi pour avoir une base de données et une base de clientèle. Jusqu'au là ماشي مشكل. Après je sais que هما بزاف ديال الناس كيمشيو باش ياخذوا لي يزي كيقول لهم ما بقاوش الوغ كو سي با فري، كيخبعوا لي يزي عند الناس اللي كيجيو كيدوروا معاهم. اي انكور سي با مون بروبليم. كل واحد يدير اللي بغا، tout le monde chacun est libre de faire ce qu'il veut. alors جاو هاد لي يزي الاخرين. la nana elle m'appelle, elle me dit خاصك ديري طومبولا والناس اللي غيطلعوا فيهم الطومبولا هما اللي غياخذوا لي يزي. جيت انا قلت لها ما شيري انا ما غاديش ندير طومبولا، انا كندير لكم لا بوب ا شاك فوا بور لي يزي، مي فريمون كنعاود لكم لا فيريتي لا فري فيريتي. قلت لهم انا كندير لكم ا شاك فوا لا بوب بور لي يزي. ليشونج اللي كنت كندير معاهم سي كانوا كيخليو ليا لا بير ديالي دو كوتي. انا جو سوي اون بيرسون تري كوريكت والناس اللي كيعرفوني عارفيني كو ما فياش الكذوب وما تنكذبش. anyway قالت لي يا طومبولا ما طومبولا، قلت ليها نو ما شيري صافي ما بغاوش يخليو ليا ديالي دو كوتي سي با غراف. سي ال كي ما كونتاكتي لا بيرسون اللي خدمت تما، هي اللي ال ما كونتاكتي بور مي دير كو جايين، انا ما سيقاش الخبر. anyway après j'ai vu الناس عيطوا ليا دي جون قالوا لي واش تو ريكوبيري لي يزي ديالك، راه فوالا اوني بارتي، اللي خدا 5 اللي خدا ما نعرفتش شحال. جيت انا صيفط ان ميساج لا في قلت لها سانسيرمون زعما حشومه tu aurais dû juste me dire que ما بغيتش نخلي لك ديالك، je veux la donner à quelqu'un d'autre, je vais comprendre, c'est le droit de كلشي زعما sachant que ما كتصدق عليا ما تصدق عليا حتى واحد، زعما كنمشي كنخلص بحالي بحال نيمبورط كيل كليون. قالت لي نو ما كان بلا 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 بلا. الوغ ما سيغ مشات مع واحد لافي بلا ما نقول سميتها، مشات معاها لو سوار بور ريكوبيري لي يزي. الوغ لي يزي طومبولا با طومبولا نورمالمون كتجي الصباح كتاخد لا بير ديالك، طونك لا بير ديالك بقات مخبعه لك حتى الليل يا با دو طومبولا. المهم ما سيغ هما ما عارفينهاش، مشات elle est partie pour récupérer les Yeezy. قالت ليها ديري لو نون دو طون بير باش ما يوقعش لينا حنايا مشكل مات مشكل. جات هي قالت ليها هذيك العمراني فرعت ليا راسي باش ما نقول لكمش الهضره اللي قالت بالتعياط، ساشون كو موا جو سافي ميم با كو كاينه لا يزي لا جايه يزي ني غيان. جات ما سيغ بدات كضحك، جات هي شافت فيها قالت ليها هذيك اللي كتهضري عليها يلا غتقول ليها شي حاجه وهي تقول ليها سي ما سيغ لا جيرونت دو ماغازان. alors دابا tenez-vous bien parce que c'est très grave هادشي اللي طرا. لا جيرونت دو ماغازان قالت ليها واش غتخلعينا بختك، اختك غير موسخه غيق كملوها من عندكم. alors imaginez-moi l'équipe ديال Adidas qui se permet de parler d'une personne اللي كانت كتعاونهم باش. غادي نوريكم 2 images اللي غادي تشوفوا فيها que
طومبولا خداو طومبولا فيها 10 د لي بير طومبولا فيها 2 بير غادي تشوفوا انا ما تنكذبش وما تنقولش لا بروبليم دابا ماشي ما بقاتش في طومبولا ولا هادشي هذا كامل لو بروبليم اللي بقى هو لي بيرسون كي ترافاي شي اديداس كيفاش تقدروا تهضروا على اون بيرسون اكس و واي تقولوا عليها مسخه خانزه ولا اي حاجه وحده اخرى حشومه سي ان تروك كي اللي ما نقدروش نقولوه انا وكا كنت تما وقالت هاد الهضره على شي وحده اخر ولا وحده اخرى غادي يبقى فيا الحال وغادي نجيب عليها النفس. Donc voilà, je voulais le partager avec vous et vous dire que moi j'ai aucun problème avec la marque. J'adore Adidas. Ziza Elia Bzaf, c'est une marque que j'aime beaucoup. La collection de Stella McCartney, j'adore. Les Yeezy, j'adore aussi. ولكن le comportement ديال l'équipe je pense que حساب ليهم ولاو كيبيعوا الذهب ولاو كيشريو ويبيعوا في ديك لي يزي اللي كيوصلوا اللي غادي يدور معاهم اكثر هما اللي غادي يخليو له اكثر ديال لي بير. anyway انا بقى فيا الحال et je voulais partager ça avec vous. ما بغيتش نبارطاجي hier quand j'étais énervée, je voulais le partager aujourd'hui tranquille زعما ما طالع ليا ني دم ني rien du tout. Et j'espère que هاد le comportement بحال هكا ما يبقاش في les magasins ni avec زعما حيت حشومه حيت pour insulter une personne derrière son dos alors que هاد la personne كانت كتعاونك باش تقادي لو شيفر دافير ديالك وكانت كتعاونك باش تبيعي. والله ما نكذب عليكم الا كنت كنكون جالسه في الدار وكيعيطوا لي عافاك اسماء غدا راه غادي يجي دروب ديال لي ييزي سيل تو بلي كنبقى ندير لي ستوري alors que زعما je le partage avec grand plaisir. Je le partage pour vous parce que je vous aime et j'aime partager avec vous des petits plans comme ça, surtout que je sais que ما كاينينش بزاف زعما ما غاديش نلقاوهم بزاف. Donc voilà, désolé les فرعت ليكم راسكم. Mais voilà, بقى فيا الحال sincèrement je voulais le partager avec vous. Je suis une personne اللي ما كتبغيش تشد داكشي. M'excuser pour l'énergie négative اللي partagée معاكم tout à l'heure. Normalement, j'ai pas l'habitude de partager ça avec vous. Je suis vraiment désolée, mais Anna, je suis un être humain بحالكم. Et croyez-moi والله ما كان partager معاكم 99% ديال داكشي اللي كيطرا ليا غير pour ne pas partager avec vous les ondes négatives. Encore une fois كنقولها ونعاود نقولها انا ما هضرت مع على حتى شي واحد et j'ai aucun problème avec ni les revendeurs ni les gens اللي كياخذوا بالعكس انا كل واحد الله يسهل عليه. J'ai aucun problème avec les gens parce que الناس كيحسب لهم que j'ai un problème avec X ou Y. Pas du tout. أنا الحاجة الوحيدة اللي بقات فيا c'est le comportement ديال la gérante et comment خسرت الهضرة et qu'est-ce qu'elle a dit sur moi et كيف هضرت عليا أنا devant ma sœur راه تقدر تهضر على أي واحد. دونك بغيت هاد l'information توصل la direction باش يعرفوا الناس اللي مخليين في le magasin. Encore une fois désolée pour l'énergie négative, je suis pas vraiment du genre à partager هادشي شحال هادي ما بقيتش كنبارطاجي هاد التخربيق بحال هكا مي بقى فيا الحال donc je voulais le partager avec vous. Je suis désolée encore une fois. Je vous